السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيان؟ مرحبا بكم في قناة الضحك ثم الضحك. المهم بغيت غير نهضر معكم نقول لكم ان بالنسبة لهاد القناة غادي نبقى ندير فيها بعض الفيديوهات، غادي نبقاو نديرو فيديوهات مضحكة. حاجة أخرى أن بعض المرات نقدروا أننا نتطرقوا لبعض الموسيقى إلى غير ذلك. بالنسبة لواحد البث، نقول لكم أن الوقت ديال البث ديال الفيديوهات كيكون كتختلف واحد شوية، ممكن كنبقى ندير بعض المرات. المهم ما كيكونش شي وقت اللي هو معطل بحال 3 صباحا، ولا كيكون مثلا بحال أول فيديو كنت لحتو لكم مع 4 و هكاكا 4 وشي حاجة، ولا مع 5. ونفس الشيء الفيديو الثاني والثالث هما نفس الشيء. بالنسبة للفيديو الرابع والخامس والسادس، الرابع والخامس والسادس لحتهم لكم البارح. هي البارح كنت لحتهم في العشية مع ديك. المهم لقيت العصا بحال هكا. وبالنسبة لآخر فيديو هذا اللي لحت لكم آخر واحد، هذا اللي فيه فيديو مضحك 6، داك اللي فيه واحد الولد طالع فوق واحد الناموسية، واحد الراجل جالس حداه كيبقى يغني وجا هذاك مع التطابو. المهم ما شفتو الفيديو، مازال ما شافوش يمشي يدخل يشوفو. المهم اللي بغيت نقول لكم واحد الحاجة اخرى، واحد النقطة واحدة اخرى، هو ما تنساوش انكم تشتركوا وتفعلوا الجرس. عندنا يلا 12 مشترك، بينا نطلعوا يكون عندنا واحد على الاقل 5 مشترك، 60 يطلعوا المشتركين، وزيدوا في les likes كومنتيرات، ديروا subscribe، فعلوا الجرس، غيوصلكم كاع الجديد. الا قدرت، الا تعطلت شي نهارات ولا هذا، نقدر اني نتعطل ولا شي حاجة، الا كنت كنتعطل ولا شي حاجة فغا سمحوا لي على شي ظروف او ان شي حاجة ولا. المهم في كل الحالات ما غاديش نخليكم بلاش. المهم كنبقى نلوح الفيديوهات ان شاء الله. عاوتاني راه كاين فيديو جديد، فيديو مضحك 7 غادي يكون ان شاء الله، ومازال كاينين الفيديوهات غادي نبقى اني نرسل لكم الفيديوهات. غادي نحاول اليوم اني نرسل لكم 3 ديال الفيديوهات à part هذا دابا نرسلو، غادي نرسل لكم واحد اخر معاه. هذا اللي بغيت نقول لكم. شكرا شكرا. كاين شي شوية تفاعل، كاين 12 تبارك الله مشترك. اول فيديو اللي هو فيه ديزي دروس مع العشرين، وصراحة واحد ال disque اللي ناضي صراحة مصغر، ولقيت فيه ان نسبه ال vues فيه لقيتها 38 مشاهد، 838 واحد شافو. les likes والله 3 les likes، وكل شي الفيديوهات اني لقيت فيهم 3 les likes باستثناء واحد الفيديو، واحد الفيديو مات فيديو مضحك 2 ولا ما عرفتش 3، فيه هذاك اللي قال لك انا في العيد، هذاك اللي قلت لكم فيديو مضحك عندنا مقتطف من سيمو الباجي، هذاك الفيديو هذاك اللي لقيت فيه 4 ديال les likes. يلا ما تنساوش، السلام عليكم.